تجربة فنادق دبي. اليوم رانا في أغلى فندق في العالم، فندق الملوك أطلانتس الملكي، رويال أطلانتس، المتواجد بجزيرة النخلة جميرة. فندق فئة 5 نجوم. سعر الليلة الواحدة في هذا الفندق ابتداء من 250 مليون سنتيم، أنعم إيه، وتصل حتى المليار سنتيم، ويتغير حسب المواسم. ودوك نضربوا طلة كيف كيف نشوفوا الماكلة في الفندق، ويعاملوك في هذا الفندق على أساس أنك ملك. وبخصوص الماكلة يطيبوا لك وش تحب. الاستقبال والنظافة ما نحكيش، même هذا اللي يطيب لي يعطيه الصحة. Please enjoy, sir. Have a nice day. Thank you. Thank you, sir. إضافة الحاجة اللي تشهاها تلقاها في هذا الفندق، ومن كثرة الماكلة بزاف تتلف لك وش تاكل حتى تشبع، وهذه هي اللي يسموها حياة الرفاهية بامتياز. الاستقبال عندهم كأنك في حلم، كي تكون تمشي تقابلك اكواريوم كبيرة بزاف، وهادو تصاور صورتهم انا في الفندق، ومن كثرة الحالة شابة بزاف تلفت لي وش نصور. ودوك نديكم تشوفوا معايا la piscine اللي عجبتني بزاف واللي لقيتها معمرة بالزين. للعلم الفندق هذا تلقى فيه مسبح في السماء ومسبح في الارض ومسبح في الغرفة، وانا واحد تلفت لي وين نعوم. وبعد ما كملنا العومه نروح نشوفوا الساحة تاع الفندق كيف كيف. اول شيء شفنا الخريطة تاع الفندق، ودوك نوريكم النظرة اللي كنت نشوفها انا، اللي كيما توصفها ما تقدرش. صراحة تحس روحك في حلم، حلم واصبح حقيقة. وحاجه تميز الفندق هذا انه calme بزاف. توضيح فقط، كاين بزاف عباد يقول لك ليلة بمليار غالية بزاف، انت مهبول. وانا الهدف تاعي ماشي نقول لكم روحوا تباتوا في فندق بمليار، الهدف تاعي نوري لكم عن قرب اغلى فندق في العالم. في الاخير نخليكم تشوفوا شوية السيارات الموجودة في الفندق. ولاي واحد في الجزائر حاب يستاجر سيارة، انا واحد ننصحكم بوكاله كراء سيارات سايل المتواجدة في قهوة الشرقية، ودوك نخلي لكم الرقم تاعو. même les batteries كاينين. وكاينه حاجة نسيت نقولها لكم اللي هي اي واحد يكون عنده حجز في هذا الفندق عنده mini bus هكا يديه وين يحب طول مده الحجز. في الاخير اللي عنده اي استفسار على هذا الفندق يخليه لنا في تعليق. واي واحد فيكم عجبه الفيديو ماذا بكم تدعمونا ب j'aime و partage.